لحق وخذ طيارة. عليكم الله اريد هاي القصيدة انا من اللي يعني من محبينها، يعني بعيدا عن المجرد، هاي القصيدة اعتز بيها. هاي القصيدة انه مال اعلن الشعب من اجمل من اللحظات اللي سطرها الشعب العراقي، لانه فعلا اعلنها الشعب ثورة. هسه تقول وراي اعلنها الشعب ثورتنا سلمية.